مرحبا شباب بنات، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. نورتونا في فيديو جديد حبايبي الكرام. فيديونا اليوم حبايبي راح نحاول ندخل على المتجر اللي نازل جديد ونشوف شو فيه. انا شفت ال skin الموجود فيه الرئيسي، بس راح ندخل مع بعض. معي عمورة عم يتابعني نفس الوقت، انا فاتح بس على ال Discord عم يتابعني. هلا عمورة، اسمعني؟ هلا تسمعني يا عمورة؟ هلا حبيبي هلا. طبعا حبايبي راح ندخل بعد شوي نشوف هذا الاحداث النازلة جديدة. طبعا في كثير اشياء نازله هون جديدة شباب، راح يكون في جمع token. Okay، راح نشوفها ان شاء الله لما يفتح الحدث حبايبي. خلونا اول شيء قبل ما نبلش بهذا المقطع شباب الكل يصلي على النبي. Okay، وبدنا يوصل هذا المقطع يعني تقريبا شيء هيك مليون مليونين like، مليون مشاهده هيك على رواق على رواق. Okay مثل كل مرة. Okay يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبلش. يلا خلينا ندخل على المتجر حبايبي ونشوف المتجر. طبعا صار له كم ساعة نازل، ما صار له جديد نازل حبايبي، حبيت اعمل فيديو عليه. Okay حبيبي راح نحاول ناخذ اجمل الاشياء اللي بالمتجر. Okay عمورة، معنا 2700 مثل ما انت شايف موجود، عم تشوف انت مو هيك اللي معنا؟ هسا ال skin اللي على اليمين البحري عندك اياه؟ البحري هذا سؤال جميل كتير وراح اروح اتاكد منه الان يا حلوين. خلينا نروح نتاكد من نتاكد على السريع، لانه شباب هذا حسابي الثاني، حسابي الاول كان موجود. Okay ثواني خلينا ندخل هون. البحري البحري البحري، خلينا ندخل هون نتاكد منه. نفس الوقت اعمل لكم استعراض خفيف نظيف. مش موجود، لا مش موجود. نزل نزل لتحت، لسه لسه مش موجود يا عمورة. Okay حلو، ارجع خلص روح على المتجر. يلا خلينا نرجع على الحدث. تك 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 تك، وين الحدث؟ لكو هون، خلونا ندخل يلا يا حلوين، let's go. Okay اول شيء بدنا ناخذ هذا. Okay هاي خصم 40%، جميل. وال skin، وال skin الرئيسي ال skin اللي على اليسار وال قول لي هلا هون بالنسبة للحقيبة. الحقيبة عندك اياها ولا لا؟ الحقيبة يا جميل، الحقيبة الحقيبة، خلينا نرجع لورا يا حلوين. ثواني خلينا نشوف. يا زلمة ثواني شباب، ثواني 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 يا زلمة، حسابك وتعال شوف لي. يا ما عندي الحقيبة، خلاص رح نجيب الحقيبة. خلينا نجيب الحقيبة، ثواني مشان نوقف هون، خلينا نروح نجيب الحقيبة. يلا نقول بسم الله، let's go. افتح يا سمسم. Okay هاي وهاي وهاي. بالنسبة لل AK شباب عندي اياه، بالنسبة للباقيين يعني ما يحتاجوا. Okay 618 جوهرة، جميل جدا. Okay حلو كتير كتير. خلينا نبلش نقول بسم الله، go. Achat réussi، يا جميل، c'est très bien. نعمل refresh، نعمل refresh، شو رايك؟ نعمل refresh، جميل. ها قول لي قول لي قول لي شو موجود عندنا هون يا جميل. اول شيء رح ناخذ هاي، بس ليش بس فقط البطاقة الصفراء؟ البطاقة الصفراء، البطاقة الصفراء، نعم نعم، يمكن شيء هيك تنزل مع المستقبل، شيء شخصية جديدة. اوه 2000 يا زلمة، يخرب بيتهم، هي بطاقة حقها 5000 جوهرة يا زلمة. لا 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 البطاقة يا أخي ما أعرف والله نجيبها ولا لا. لا لحظة. طب مثل ما انتم شايفين هي عنا، هي هدول مهمات، هدول حلوات وهدول حلوات يعني. هذا ما عندي اياه. صناديق الثعلب. الثعلب، الثعلب مو هيك؟ وين الثعلب؟ هذا 420، حلوين حلوين يعني. بالنسبة لهي يعني اكيد راح ينزلوا بشي شخصية، راح ينزلوا شيء هيك بشي حدث عن قريب وراح تجي مجاني. ما غالي كتير، غالي كتير. Okay جبنا هاي اللبسة، تك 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 تك، يلا go. نشوف نعمل refresh تاني. قول لي شو نزل عنا هون. هذا عندي اياه، هذا عندي اياه، وشوفي هون كمان هدول كمان عندي اياهم. Okay okay ما في شيء جميل، ما في شيء جميل كتير. عم فكر اعمل refresh، بس وقف، خلينا نعمل refresh، ثواني شوي ثواني شوي. جميل. يا حلوين. شو شايف يا معلم؟ نجيب الصناديق ال shotgun الناري ونفتحهم، هات هات يمكن هات. يطلع لنا دايم. هات لي. نعم. الصناديق، واعطيني هات هات ال diamond. الكنزة. الكنزة كمان حلوة جميلة هيك، حلو هذول. لا حلو لا لا، الباقي. اصبر، هات هات الصناديق اسلحة UMP. عندي UMP دايم يا معلم. ال skin اللي موجود فيها السلاح الثاني كثير حلو. تبع ال UMP؟ اه كثير حلو، اقوى skin. معناتها هيك، معناتها نبقى هيك، شو رايك؟ حلو، خلونا هيك، خلونا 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 هيك، هيك تمام، وضعنا لوز. يلا جو اشتري، يلا نعمل refresh تاني يا جميلين، let's go. okay، اوه شنو هذا؟ اها اها شو كمان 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 شو كمان؟ البنطلون احمر. البنطلون الاحمر، خلينا نجيب بنطلون احمر كمان. بالنسبة للسكنات هذول، يلا بنطلون احمر، روح 80 80 80، حلو، خفض جميل، جو. بقى في refresh كمان، refresh هون والله. خلص خلينا نعمل refresh اخر، خلينا نعمل refresh اخير نشوف شو راح يطلع لنا كمان يا حلوين يا جميلين انتو. okay، هدول ما في شيء يلزمنا، ما عاد في شيء يلزمنا صراحة يعني. refresh. ما refresh، خلينا نعمل refresh ثاني. يلا روحوا يا هذا الراس ايش بدنا نعمل فيه؟ سؤال. هذا الراس بدي حابب اجيبه يا زلمة. ثواني، الراس هذا يا زلمة اول ما فتحت التحديث هذا اعطاني شفت الراس. okay، المشكلة كمان يعني، ثواني، اذا بدك تجيبه الباقي عندك كل اشي. هذا هو، شو راح نجيب يا زلمة؟ نشتري هذا يعني، تاك. خلص هات هات صناديق ال shotgun. shotgun هذا مو هيك؟ حلو هذا كمان مع مع هذاك الاحمر، هذا الاحمر 239. يلا طير، تك تك تك. بعد شوي رح نفتح باكجات شباب، بعد شوي رح نفتحهم ورح نفجرهم. okay، نعمل refresh نشوف حظنا الاخير. خلينا نعمل refresh، روح يلا. قول لي what is this؟ عندي اياه. اوه بطاقة تغيير. اوه هدول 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 حلوين. ايوه هدول حلوين جميلين. وبطاقة تغيير اسم 408 سواء. يلا بطاقة تغيير اسم بتلزم دايما. كم سعرات؟ 170. حلو، حلو حلو. شو في هون جديد؟ خلينا نعمل ضربة هيك. يلا خلينا نجرب refresh تاني نشوف شو يمكن يطلع لنا شيء جميل. قول لي قول لي، جميلة هاي كانت. لا خلص خلص، شو رأيك عمورة؟ يكفي؟ ما كل ما بدك. خلص حلو، بسوي. يلا نروح نفتح الباكجات يمكن يطلع لنا شيء دايم. يلا let's go. مكيف مكيف على الجواهر. علي ارجع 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 لورا، اطلع لورا. ايه هات هات، اعطيني بطاقة هاي تغيير اسم. هات. ايه يا زلمة نسيتها هي كمان. اوه نسيتها هي كمان شباب. يلا خلينا نفتح هون نشوف. قول لي. لا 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 لا، شايف والله فرو يا اخي، فرو فرو فرو، شيء جميل. تعرف اويلي ايه؟ اسمع اسمع، هذا تتذكر لما نزلت التسريبات شباب؟ وقت نزلت تسريبات حبايبي وكان هذا ال skin موجود. okay تسريباتي موجودة. افتح يا سمسم. هذا كمان إيه؟ جميل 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 جميل. هذا كمان إيه؟ بوم جميل. اوه كان عندي شغلة منه، كان عندي يمكن الشعر. نعم هذول نتركهم نتركهم لبعدين. هذول حابب افتحهم هيك لبعدين، هيك على رواق. اتركنا اياهم هذول. نروح على المتجر، تعال تعال نروح على الصناديق. قول لي قول لي قول لي. يلا هذا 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 السلاح، هذا السلاح 10 10. هذا السلاح عندي اياه والله. نار نار هذا هذا. هذا جربوا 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 هسه جربوا. إيه هلا بعد شوي بنجربه. تمام. خلينا نفتح هذول. نفتح واحد، نفتح اثنين، يلا شي دايم، ما في دايم. تك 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 تك. يا اخي ما في شي دائم. okay الارنوب، الارنوب هذا كمان حلو، هذا حلو. خلينا نفتح هذول، هذا خلينا نفتح هذول. yes، اوه هذول سكنات حلوات هذول، يمكن يطلع لنا شي skin من هذول كمان حلوات. يا زلمة نروح boom. اوبا حلو جميل جميل جميل. جاني ال skin هذا، باقي هذا اذا يجينا كمان حلو، هذا كمان كثير حلو. نفتح. shit ما انا فكرت هذا الثعلب. لا مش ثعلب، مش ثعلب. عمورة نفتح واحد على اليسار واحد على اليمين، شو رايك؟ شو؟ نفتح واحد هون وواحد هون واحد هون واحد هون. يلا اعطونا شي واحد دايم please، شي دايم هيك جميل هيك حلو، شي دايم هيك جميل، شي دايم جميل، بدي يا دايم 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 please please. يلا يلا 7 ايام. يلا يلا بس يصيروا 5 رح افتحهم كلياتهم. يلا يلا ما جا 5، يلا 3، نفتح واحد هون كمان. يلا يا ما جا دايم شباب، هذا shotgun قوي كثير صراحة يعني. boom. لا لا ما جانا دايم هذا. خلينا نفتح ال MP 40. boom. يا زلمة حظك. ما مشي الحال، ما مشي الحال اليوم، حظنا يعني شوي تعبان كثير كثير. okay حبايبي هذا هو ال skin، وحصلنا على هي كمان، هذا ال skin هذا كمان. okay جميل. طبعا الطاقية وما طاقية هذول يعني بلا هالطاقيات ما نلبسهم. وحصلنا على هذا ال skin شباب، ما عندي اياه بهذا الحساب. okay وجبت هالكنزة هيك حلوة كمان، هيك شيء هيك يعني واحد طالع من ال spore. جميل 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 جميل، حلو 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 تدعم. okay حلوين، هيك بيكون يعني انتهى الفيديو لليوم. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو حبايبي الكرام، صرنا تقريبا 12 دقيقة. هيك بكون انتهى شباب. طبعا لا تنسوا تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس وكل هالاشياء الجميلة يا حلوين. وبشوفكم على خير بمقطع جديد حبايبي الكرام، بشوفكم مع البسوس. bye bye. عمورة في عندك كلمة أخيرة تقولها للجميلين؟ يا أخي بدنا هذا الفيديو نوصل 10,000 like. قولوا والله يا رجال. يلا سلامات الدراري.